السلام عليكم. اليوم بقول لكم قصة الطفلة الباكستانية كريمة في سنة 2002، وتحديدا في شهر 10 كان تقريبا 15 أكتوبر 2002 اختفت البنت. منو هالبنت هذه بنت باكستانية عمرها 11 سنة. أبوها رجل إمام مسجد، ورجل يعني فغير على باب الله من المسجد للبيت، وكان حريص على عياله يوصلهم. عنده بنات 2، سعاد وكريمة. كان يوديهم المدرسة بنفسه ويجيبهم ويخاف عليهم لا تطلعون برا وكذا، ويروح يصلي في المسجد يجي. كانوا ساكنين في منطقة خيطان. احنا الحين في منطقة خيطان، لكن المنطقة اللي تشوفونها قدامي هذه كانوا في قطعة رقم 2. هذا اليمين شوفوها، هذه قطعة رقم 2، واللي على اليسار قطعة رقم 1. لكن قبل لا الحكومة تزيل المباني القديمة اللي كانت تجارية واللي ساكن فيها العزاب وكذا، كانت هني المساكن اللي يسكنون فيها الوافدين. لكن كانت أسوأ قطعتين في خيطان كلها، مليان عزاب، مليان بلاوي. وهذا صغير يعني كان يدور سكن الظاهر، يعني إيجاره قليل وكذا، فساكن، لأنها كانت بيوتها جدا قديمة. لذلك الحكومة ثمنت الأراضي والبيوت اللي كانت هني، والحين وزعتها أراضي حق المواطنين. أما الجهة الثانية إذا تشوفون آخر شيء من هناك، الجهة الثانية قطعة 3 و4 ل9، هذه كلها خيطان سكنية إلى الآن موجودين. غالبيتها يعني مساكن تجارية وفيها كلها عزاب، وآخر شيء اللي هي مساكن يعني قطعتين حق الكويتيين. المهم كان ساكن هني. بنهاية الشارع في بقالة اللي هي يعني محل مواد غذائية. نزلت كريمة، ما أعطيتها أمها فلوس، الظاهر دينار نص دينار، علشان تبي تروح تشتري من البقالة. وانتبهوا يا جماعة على هالموضوع هذا. قالت لها روحي بس لا تتأخرين، البقالة نهاية الشارع. الحكي كان تقريبا الساعة 5-6 المغربية كذي. راحت البقالة ومن يومها اختفت. الأم نزلت تدور، في أحد شاف البنت، في أحد كذا، لا. اتصلت على أبوها اللي جاء مسكين من المسجد، دوروا عليها كذا، ما لقوها. قلبوا الدنيا، راحوا حق جيرانهم. مرات تعرفون الأطفال يروحون حق الأطفال اللي جيرانهم وكذا، قلبوا الدنيا ما حصلوها، بلغوا العمليات. وتعرفون مرات لما يجي البلاغ، وهذا شيء قانوني ترى معترف فيه بكل دول العالم، اعتقد أن البلاغ لما تبلغ عن أي شخص مختفي تنطر 24 ساعة. لكن في حالات استثنائية، لما يكون الشخص مثلا شخص مريض أو شخص يعني كبير بالعمر، أو إذا كان الشخص يعني المبلغ عنه طفل، هني لا، السلطات تتحرك بأسرع ما يمكن عندها، فتقوم تبلغ وكذا وتنتشر الدوريات والحكي هذا. وخصوصا ترى هذه القصة مشابهة لقصة مثل قصة آمنة، سامعين فيها؟ آمنة اللي خطفوها 3 رجاجيل، مرزوق وأخوه سعيد، واشترك وياهم حمد، وياهم بنت عمهم لطيفة، اللي خذوا آمنة الله يرحمها وقتلوها، والقصة معروفة. لذلك كان في خوف عند رجال الأمن من أي بلاغ يكون فيه المبلغ عنه طفل. هني يحرصون على الموضوع يعني زيادة. انتشرت الدوريات والمباحث ويدورون، أول يوم، ثاني يوم، ثالث يوم، ما في أي أثر. هني يعرفوا إن السالفة فيها جريمة، لكن ما يبلغون أهل يعني أم كريمة وأبو كريمة اللي قعدوا يبكون دم لأيام. بعد 3-4 أيام بلغ واحد من رواد البر إنه شاف جثة. على طول انتقلوا رجال المباحث
والأدلة الجنائية إلى منطقة يسمونها الدراكيل. عندنا على الدائري السابع دراكيل هي الأرض اللي تكون فيها الرمل هذا الناعم، فيأخذون الشركات الرمل هذا ويعيدون تكراره وكذي ويستخدمونه. المهم فكان فيها حفر كبيرة، يعني حفر وروف. الروف يعني نفس الكثبان الرملية كذي كبيرة، نفس الجبال الصغيرة، يعني يسمونها الروف. ما أدري إذا فاهمين قصدي يعني. المهم لقوا جثة حق طفلة صغيرة مبين عليها، لكن ما لها ملامح. سبحان الله، نفس قصة آمنة لما عثروا عليها. شلون عثروا عليها؟ كانت مدفونة. الكلاب الضالة اللي تمشي بالبر هذه تشمشم، فشمت ريحة جثة، قامت تحفر وطلعت الجثة، قامت تاكل منها. مثل قصة آمنة قصة كريمة. الكلاب الضالة حفرت وطلعت جثة كريمة وبدأت تاكل فيها. لكن لما شافهم الكويتي هذا من رواد البر رايح المخيم، قرب عندها، يعني انحاشت للكلاب، عرف انه في جثة، بلغ العمليات، وصلوا الطب الشرعي والمباحث وانقلبت الدنيا. هل هذه هي فعلا جثة البنت المبلغ عنها؟ ما لها ملامح، والبنت كانت عارية ما عليها ملابس. انقلوا جثتها الطب الشرعي واستدعوا أبو كريمة، قالوا له تعال نبيك تتعرف على الجثة، احنا ما احنا متأكدين إذا هي بنتك ولا لا، لأن ملامحها اختفت بسبة الدفان وبسبة الشمس وبسبة الكلاب الضالة. سبحان الله، الأبو أول ما راح شاف البنت ما تعرف عليها أول مرة، ومنظرها كان جدا بشع، الله يرحمها ويغفر لها. ما قدر يتعرف على بنته، فقعد بحيرة من أمر هذه بنته، ما يبي يقول نعم. يعني تعرفون الواحد سبحان الله ما وده يتمنى أن تكون هذه بنته، يتمنى أن تكون في أمل، يكون عنده أمل أنها عايشة. قام اتصل على أم كريمة، قال لها يا أم كريمة هذه اللي شفتها ماني متأكد إذا هي بنتي ولا لا. وتعرفون منهار، والأم منهارة. قالت له البنت كانت لابسة اللي هو حلقات الإذن، هذه تراجي احنا نسميها. قال لهم قالوا له ارجع مرة ثانية شوف، يلا ما يخالف. ولا فعلا هذه الحلقات موجودة اللي كانت على الجثة، وروها اياه، قال فعلا هذه حلقات الإذن مالوت بنتي. هني تأكد ان هذه جثة بنته، وطبعا بعدين سووا له تحليل، والتحليل تعرفون يطول المهم تأكدوا ان هذه جثة بنته. انهار الأبو بكي، والأم اللي بغت تذبح نفسها من البكي. كانت قصتها قصة الأم هذه، أقسم بالله يا جماعة أيام ما كنا نغطي الخبر كل ما نلتقي فيها، يعني اليوم باكر الأسبوع اللي بعده تبكي 24 ساعة تبكي. أنا قلت والله هذه إذا ما هدت والله بتموت يعني من القهر مسكينة. الحين يبي يعرفون شنو القصة، منو اللي خطفها ومنو اللي قتلها ومنو اللي وداها المكان هذا ودفنها. الطب الشرعي أكد أن البنت تعرضت لعدة طعنات ولنحر كذلك وللاغتصاب. لا حول ولا قوة إلا بالله. هني انتشر الخبر، وإحنا طبعا بالصحف قاعدنا نتابع، أو كل ما يصير جديد في الخبر نكتب. لكن منو المتهم، منو اللي سوى الفعل هذه؟ هني تعقدوا رجال مباحث، ما في أدلة، ما في إلا فقط شنو كان دليل واحد عندهم، وهذا كان الخيط البسيط، ممكن كان ضعيف جدا انه يوصلون حق المتهم. كان في آثار طبعت اللي هي تواري السيارة في البر قريبة من موقع دفن الجثة، وكان في دليل على أن الجثة تم سحبها أكثر من 100 متر إلى مكان الدفن. بدأت عاد التحريات وتبدأ وكذا. قالوا يبا ما في إلا طريقة واحدة، المشكلة ما في كاميرات بالشارع اللي اختفت فيه الطفلة،
وكذلك البقالة، ولا يدري صاحب البقالة، قال فعلا شرت مني وطلعت، بس ما أدري، ما عنده كاميرات، الشارع ما في يعني الموضوع جدا تصعب. قاموا يدورون على الكاميرات اللي حوالين المنطقة، أي سيارة طلعت من الشارع هذا، أي سيارة طلعت من المنطقة في اليوم هذا، اعجزوا. قالوا خلاص خلنا نشتغل على أثر التواير القريبة من الجثة. تواير مبين، تواير جيب. شنو نوع الجيب؟ ما حد يدري. قالوا يبا أي واحد عنده سوابق، وخصوصا إذا كانت السوابق تتعلق في قضايا اغتصاب، تحرش، طفلة، اسحبوا اللي بالكويت كلهم اللي كانوا متهمين في قضايا مثل هالنوع. اطلعوا كل اللي موجودين في الكويت 140 واحد. طبعا اللي قضى مدة السجن، اللي تم التنازل عنه، اللي ما ادري شنو قصته، المهم جابوهم. اللي ماسكين القضية مباحث الفروانية، وسحبوا 140 متهم. قاموا عاد شنو، كل متهم يشيكون عنده سيارة جيب، واحد من اخوانه عنده سيارة جيب، يستخدم سيارة جيب يمكن مستلفها من احد، مأجر، شاري، اي شيء. قاموا يصفون العدد، يصفون. قعدوا ايام، قاعد عندهم تقريبا 29 شخص. قالوا هال 29 واحد فيهم اضغطوا عليهم، تكلم، وين كنت يوم حادثة الخطف، وين كنت كذا، وين. في ناس عندهم اعذار، في ناس ما عندهم اعذار. كل ما تضيق دائرة الاشتباه. بقى عندهم آخر شيء تقريبا 17 شخص لكن ما اعترفوا. أثناء عملية التحقيق معاهم بلغوهم مباحث حولي أنهم ألقوا القبض على واحد من أصحاب السوابق، وعنده جيب، وقصته كذا كذا، والشخص هذا منحرف، وهذا الشخص كذلك ما عنده حجة تغيب يوم الخطف. قالوا بس أكيد هذا. المتهمين اللي عندهم واللي قاعد يحققون إياهم قالوا يبغى يطلعوا برا بعد ما سووا لهم منع سفر. قال ممنوع تسافر، ممنوع تروح ولا ترد، خلك في الكويت، ممكن نستدعيك، يلا توكلوا على الله. راحوا انتقلوا مباحث الفروانية إلى مباحث حولي، وبدأوا التحقيق مع المشتبه. أول يوم ثاني قعدوا وياه أسبوع. الولد في من ضمن اعترافاته انه يعني تحرش بوحده، اشتكت عليه وحده ما ادري شنو. يقولوا له يا حبيبي نبي قصة كريمة، البنت كريمة هذه الباكستانية اللي بخيطان، لك علاقة فيها؟ لا ما لي علاقة. تروح البر انت، سيارتك هذه لك، متى شريتها؟ يدورون اي شيء يبي يتأكدون هل هذا فعلا ولا لا. لكن احتاروا بأمره. مو معقولة بعد هالضغط عليه والتحقيق معاه لمدة أسبوع ما اعترف على قصة كريمة. هني قالوا يبا هذا ما هو المتهم، 100% ما هو المتهم، لكن خلوه محجوز عندكم يعني للتأكيد فقط. خلونا نرجع مرة ثانية نحجز 17 شخص اللي آخر ما توصلنا في التحقيق الماضي. قاموا ردوا 17 شخص اللي كانوا مانعينهم أصلا من السفر. تعالوا لما استدعوهم مرة ثانية، واحد فيهم لما حس انهم استدعوه مرة ثانية قال لا خلاص الظاهر انك شفوني، ليش استدعوني مرة ثانية؟ الظاهر خلاص صادوا علي شيء. فقام واعترف. منو هذا؟ هذا ينقال له فراج، كويتي عمره 33 سنة، كان يشتغل في الحرس الوطني وتم تسريحه من العمل. ليش تم تسريحه من العمل؟ اسمعوا القصة والمفاجأة الثانية. هذا فراج أدين بتهمة اغتصاب طفلة عمرها 8 سنوات إيرانية اسمها شهد، وتم الحكم عليه بالإعدام. وبعد عدة محاولات مع أهل الإيرانية قدر أنه ياخذ منهم تنازل مقابل 10,000 دينار.
تم تخفيض حكم الإعدام بعد التنازل إلى 8 سنوات. بعد ما قضى 8 سنوات داخل السجن، طلع من السجن بشهر 4 أبريل 2002، وصارت حادثة اختطاف كريمة في شهر 10 كذلك، يعني بعد 6 أشهر من خروجه في كذلك سنة 2002. اعترف يا حبيبي، خلصنا. قال لي يبا أنا بقول لكم الصج. شنو الصج؟ قال يبا أنا تقريبا في 15/10/2002، يعني هم بعد ما صادوا كان آخر شهر 10. قال أنا كنت أتمشى في خيطان بقطعة 2 اللي من ساعة صورتها لكم، فكانت في بقال، أنا وقفت عشان آخذ سجاير، شفت بنية باكستانية، أنا ما أدري إنها باكستانية لكن بنت عجبتني حلوة وما أدري شنو، عمرها 11-12 سنة. فقعدت أضحك لها وأشر لها وكذي، شفتها مو خايفة مني، فقلت له تعالي خلنا أوصلك بيتكم. خافت، قلت له تعالي، وعطى يقول شريت لها حلاوة وشريت لها كذا، وهني اطمأنت لي الطفلة هذه. فقلت له تعالي خلنا أركبك أوديك بيتكم. وين بيتكم؟ قالت بيتنا آخر الشارع. قال له تعالي ركبي. يقول ترددت بالبداية لكن ركبت. يقول لما ركبت على طول أنا طرت فيها، طلعت من خيطان واتجهت إلى الدائري السابع. الدائري السابع قريب من خيطان، ما هو بعيد، تقريبا 3-4 كيلو. يقول أول ما دخلت البر الدائري السابع على طول امسكت فيها، وهي طبعا كانت تصارخ لما شافتها طلع من المنطقة، تصارخ وكذا، وهو ماسك فيها بإيد ويسوق بإيد الثانية لين دخل البر. يقول تهجمت عليها وانتزعت ملابسها واغتصبتها. يقول قعدت عندها لمدة 2 ساعة. بعد 2 ساعة تغافلتني البنت ونزلت تركض. احنا كنا بوسط البر، لكن نزلت وهي عارية وقامت تركض باتجاه الشارع. يقول أنا نزلت على طول، كان عندي في السيارة سكين أنا كنت حاطها يعني كحماية حق نفسي، لأن الشخص هذا مدمر ويتعاطى وكذا. لكن وقت اختطافه لكريمة كان صاحي ما في شيء. فيقول أنا طلعت السكين هذا اللي كنت حاطها حق الأمان لي ونزلت وراها ركض. فحسيت إنها راح تفضحني، بديت أطعم فيها علشان تسكت لأنها كانت تصرخ. طعنتها مرة 2-3 لين شفتها طاحت على الأرض، وخفت إنها للحين فيها يعني حياة، أخاف إنها تصحى ولا أحد يعثر عليها. قمت ونحرتها من الوريد إلى الوريد، لا حول ولا قوة إلا بالله. وبعدين قمت وسحبت الجثة 100 متر تقريبا لين وصلت الروف، لأني كنت واقف أصلا في سيارتي جنب روف من التراب، وحطيتها ورا الروف وقمت ودفنتها بالتراب وخليتها ومشيت. وانا ماشي اول ما ركبت الدائري السابع قمت اقط من الشباك ملابسها اللي كانت عندي بالسيارة، لكن كنت اقط قطعة كل كيلو تقريبا، اقوم ارمي احد القطع من ملابسها علشان ما حد يعني يشتبه بالموضوع. ووصلت البيت، شلت ملابسي اللي فيها دم وخبيتهم في الكبت، وطلعت السكين اللي أنا قتلتها فيها وخبيتها في حديقة جارنا ما كان يدري شنو القصة، لكن لأنه قريب منه قمت حفرت ودفنتها عنده ومشيت. أول مرة اعتقلوني أنا أنكرت، لأنه كان معاي أكثر من 100 شخص يعني في المعتقلين مشتبه فيهم، لكن لما مرة ثانية اعتقلوني أنا اعترفت. كنت أعتقد أنهم اكتشفوا حقيقتي، لذلك قلت ما بيهم يعني يعتدون علي بالضرب ولا يضغطون علي ولا شيء، فقمت واعترفت من نفسي. المباحث هني انصدمت، ليش هالوحشية؟ ليش أنت توك طالع من السجن ما صار لك 6 أشهر؟ والله لو أن العائلة الإيرانية اللي اغتصبت بنتهم ما تنازلوا، كان أنت أصلا ما طلعت
ويمكن تم إعدامك وما قدرت تعتدي على غيرها، لكن شوف سبحان الله مو كفو. المهم انتشر الخبر، واحنا كذلك نشرنا صور هذا المتهم فراج. يومين صارت سالفة ثانية. انتم عبالكم ان هذا الصدمة صح؟ ان هو اللي اغتصب كريمة وقتلها، وهو اللي كان في السابق مغتصب الإيرانية شهد، صح؟ لا، شوفوا الصدمة اللي أكبر منها. لما نشرنا صورته خلال يومين فقط، خلال يومين تقدمت واحدة اسمها سناء، مصرية عمرها 8 سنوات، قالت يبا هذا اللي حاطين صورته هو اللي اغتصبني قبل 4 أشهر. لا حول ولا قوة إلا بالله. أكيد، قالت أكيد. طلعت البنت مسجلة قضية إن واحد اغتصبها وشكله كذا وكذا، لكن ما عثروا عليه قبل 4 أشهر. لما عرضوا عليها فراج ضمن طابور عرض قالت هذا هو. نعم، اضغطوا على فراج قال نعم أنا اغتصبتها هذه قبل 4 أشهر، وذكر القصة كاملة. يعني كم عدد الضحايا؟ 3 أطفال بنات. الولد مريض، الولد فعلا كان يستحق انه يعدم من اول قضية. مالكم بالطويلة، تم حالة فراج للمحاكمة وتم الحكم عليه بالإعدام مرتين على قضية كريمة الباكستانية الله يرحمها، وكذلك قضية سناء المصرية اللي الله نجاها من الموت، لكن تعرضت لتدنيس براءة طفولتها. وهني تم تنفيذ الحكم على فراج في سنة 2006، وتحديدا في شهر 5 2006 حطوه على منصة الإعدام، وحطوا حوالين رقبته حبل المشنقة علشان يبقى معلق لين اطلعت روحه. هذه نهاية سالفتنا، والله يستر عليكم ويحفظ عيالكم من هالاشكال هذه. لكن ان شاء الله دام القانون موجود ورجال الامن برعاية الله عز وجل موجودين، ان شاء الله يتواجد الامن والامان ان شاء الله. هذه نهاية سالفتنا، فمان الله، مع السلامة.